سكوبا لايف خاوتنا. السلام عليكم خاوتنا من الحداده للحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة الرئيس. نحييكم خاوتنا، رانا نحييكم من مبر هذايا، رانا متواجدين خاوتنا في البليده، ولادي يعيش حي جواجله داخل ماشينو. المهم خاوتنا جديد نعلموكم ماشي مشكل كاع، جديد غير يدخل جديد نعلموكم ماشي مشكل. نتوما واش عليكم؟ ال partage و j'aime commentaire للتحفيز برك، هذا واش كاين خاوتنا، هذا واش عليكم نتوما. وحنا علينا البضاعة والسومه باذن الرحمن، البضاعة والسومه باذن الرحمن. مرحبا بكم خاوتنا، مرحبا بكم. Bon حسين دب الشوره هذه، حسين الشوره هذه خاوتنا les couleurs تاعها كاع دخلوا راهي 370. Les couleurs تاعها كاع دخلوا 370 معمراك فايا منا يا ما شاء الله. و les couleurs كاع les couleurs كاين. هاي ما كاينش ملي هذا وين ديشارجاوهم حسين، هاي ما كاينش ملي متوفرين كاع الالوان، كاع الالوان كاين. Les panneaux تاعها عندنا، les panneaux تاعها كاين. صحيت. هذا واش كاين les panneaux شور هذه 370 و les panneaux تاعها يديروا 180,000. نروحوا للاسكوسي خاوتنا بالجلال، la haute qualité خاوتنا، qualité قوة قوة الله يبارك ما شاء الله. الجود حسين هذا في الجود خاوتنا، هذا في الجود الله يبارك ما شاء الله. شو وافي كفاية منا يا très bien fini بالطبع ما شاء الله، بالطبع ما شاء الله. شحال درنا لحسين؟ 290 بالجلال، 290 بالجلال خاوتنا الله يبارك، الله يبارك ما شاء الله. Les couleurs غير الهبوب و les motifs خاوتنا غير جديدة. كاين بلا جلال. صحيت. كيما هو بلا جلال، كيما هو خاوتنا خوه. La finition كفاية منايا في الكبير في الوافي، la haute qualité خاوتنا. 6 بلا جلال ب 150 الله يبارك، تهبل راكم في القمه. بارك الله فيكم خاوتنا على الدعم كامل تقدموه لنا، ربي يحفظكم على الدعم، سواء داخل الوطن سواء خارج الوطن، ربي يحفظكم على الدعم الله يبارك. بارك الله فيكم. هايل هايل هذا تاع دايما حسين وبالجلال تاع الصالون، هم يديروا هكا هما تاع الصالون خاوتنا عندنا، وتاع دايما كاينه كذلك. رانا متواجدين بليده ولاد يعيش حي جواجله داخل ماشينور، داخل ماشينور الله يبارك، الله يبارك خاوتنا. رانا نحلو في الليل كفاية منايا، الجو عائلي الله يبارك، الجو عائلي 100%. مرحبا بكم خاوتنا، عندكم التوصيل، كاين التوصيل خاوتنا في الوزارة، توصيل عندنا la commande عبر الفيسبوك. 650 mille خاوتنا. نروحوا المخدة راهي tendance هذه يا حسين، زوج ب40,000 خاوتنا في الجديد وفي الهبوب وفي الشبوب الله يبارك ما شاء الله. قماشها الله يبارك، الله يبارك ما شاء الله بالطبع. الالوان كاين خاوتنا، الالوان خير كبير. ال noir وكاين حسين، ال noir وكاين الله يبارك ما شاء الله. هايلة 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 الله يبارك. عندك الباج، عندك الروج، عندك ال aubergine، عندك ال vert، عندك ال rose fuchsia، خير كبير خاوتنا تاع les couleurs. كمية كاينه كذلك، الكمية راه كاينه خاوتنا. مرحبا بكم خاوتنا، مرحبا بكم. زوج ب40 والحلوز 220 خير كبير حسينه. 220 ما بقاش قد اللي فات حسينه. هايل هايل خدش عليها بك على حسينه، حبوها با كبير كبير هذا خاوتنا، هذا الماطله الكبيرة كاع يجي باذن الرحمن. هذا قلنا غير ال marron، قلنا غير ال marron liquide يا حسين. 120 mille اي 1.60 خاوتنا، 1.60 1.90 هكا باش نكونوا واضحين في الصورة. هذا متر وستين متر وتسعين بزوج مخايد بالطبع الله يبارك ما شاء الله، بالطبع ما شاء الله. راهو 120 mille فقط. عندك المارو الروز والروج والفير، هذو هما الالوان حسين. خير كبير خاوتنا تاع marron، خير كبير تاع marron. Couverta تاع 220 خير كبير كذلك 220,000. ال panneau خاوتنا assorti على الشوره تاع 180,000 راهم كاينين، راهم كاينين. ولينا الشوره اللي عندك، عندنا شوره. ال noir ثاني دخلت ثاني ال noir الله يبارك ما شاء الله. ها deux panneaux 1.30 1.30. 180 باطل باطل ببلاش خوتنا، باطل ببلاش في الوزاره. الله يبارك ما شاء الله. هذه الباش. البيج، عندك ال blanc cassé، عندك ال gris، عندك ال rose، عندك ال noir، عندك كابوتشينو. يا ودي بالطبع بالطبع ما شاء الله. هذا ما خدمناش من قبل. هذا jamais خدمناه، لا لا هذا ما خدمناش. هذا كيما الشورى اللي تاع 125. تاع 140 قضيفه. تاع 140. قضيفه. ايه هذا كيما تاع القضيفه. قضيفه تاع 140. هذا كيما تاع القضيفه. un 30 un 30 حسين. هذا شو un mètre، un mètre بعناه ب 190 حسين. un mètre 190. ايه هذا un 30 un 30 بالك كيف كيف حسين، جاب لي ربي كيف كيف. ما نعرف السومه تاعو هذا خوتنا في les couleurs. عندنا surtout عندنا les panneaux تاعو. كاين الوان. محل شراقه مفتوح، محل شراقه مفتوح. مرحبا بكم في الليل وفي النهار خوتنا، رانا نحلو في الليل وفي النهار. عندك الجمعة اللي رانا غالقين نهار complet. les nappes خوتنا تاع 100,000 راهي كاينه، تاع 150,000 كاينه، تاع 50,000 كاينه. قوة قوة les couleurs. ايه هذه تاع عيد، هذه تاع عيد. حبوا التبرقيش في العيد حسين، شغل هكا شوية doré شويه، المهم توهي وخلاص. واحد يوهي وصاي. قلنا nappe un mètre sur un mètre راهو ب 150، بصح قضيفه بالدونتيل خاوتنا باش نتفاهموا، قضيفه بال dentelle، le lin بال dentelle خاوتنا، c'est du lin بال dentelle ما شاء الله، يعطي نظره بالطبع. وال tissu خاوتنا اغسل وعاود، اغسل وعاود. les chemins de table عندنا خير كبير، les chemins de table عندنا خير كبير الله يبارك. راهو 80,000 ام 80 تبارك الرحمن. drap تاع دراري non pas disponible 80 خوتنا. الشورى premier modèle خوتنا 140 premier modèle. ها بروكار باينه، بروكار راهي باينة يا الحسين، شو الله يبارك. سلعه لوز خوتنا الله يبارك ما شاء الله، والسومه في متناول الجميع خوتنا راهو ب 140. deuxième modèle à carreaux مازالت لنا حسين، deuxième modèle في ال à carreaux خوتنا، شوفها مضروبة بالذهبي، شو الله يبارك بالطبع الله يبارك 140. هذه في جديد خوتنا، هذه 125. عندنا les panneaux تاعها حسين، كاينه les panneaux السنة باذن الرحمن. الوزارة يقلشكم شورى او جابها ب les panneaux تاعها الله يبارك. ها 125 خوتنا، هذه زوج 250 70 متر و90. صحيت les couleurs واش عندك حسين؟ صحيت blanc cassé، هاي الله يبارك blanc cassé كاع les couleurs كاين. à carreaux هذه راهي كتلتني يا الحسين، هذه بالطبع الله يبارك. شو قوة قوة سلعه وسومه باذن الرحمن. وين رحنا حسين؟ نكملوا هذه les couleurs تاع 140 واعرة ما شاء الله. ربي ايه ربي يرزقكم خويا بارك الله فيكم. jeté زوج ب 100، زوج ب 45 كاينه، زوج ب 45 كاينه. صحيح تاع القفيفه خوتنا زوج، زوج مخايد وشوره ب 140، زوج مخايد وشوره ب 140. فاليزا خوتنا غير ال tendance الله يبارك ما شاء الله. 5 pièces ب1,100,000، 5 pièces 1,100,000. vrai incassable خوتنا، قوة الله يبارك قوة. رانا في بريدة ولادي يعيش حي جواجات داخل marché نور خوتنا. يا ودي نقزو ما تخافش حسين، نقزو ما تخافش. سلعة لوز الله يبارك incassable 1,100,000 الله يبارك ما شاء الله. 5 pièces 1,100,000. ال plaid راهو كاين منه ال plaid خوتنا خير كبير 100 200,000 200. الباش خوتنا الله يبارك 170 170 170 170 خوتنا. صحيت housse و drap وربعه مخايد كاين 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 كاين. ها housse بالمخايد خوتنا ب 100,000 خوتنا. housse ب 100، housse بزوج مخايد ب 100,000، housse وزوج مخايد 100,000 خوتنا. سربيته pour visage خوتنا عراسي. الراسي. الراسي الله يبارك في البامبو، ها. شو الله يبارك. 45 برك. سلعه بامبو خوتنا الله يبارك. 45000. Paquet شحال حسين فيه؟ ستة. فيه 6. 270. 270. 270 لل paquet خوتنا، شو الله يبارك، زوج rose، زوج بيج وزوج blanc cassé، كمية كاينه. عندنا تاع 180 راه كاين رويش. ال tapis خوتنا بقى غير في الصغير، ها. Tapis بقى غير في الصغير. 180. في 1 متر 60 sur 2 متر 30 خوتنا، 1 متر 60 2 متر 30. ال rideau خوتنا c'est du lin هذاك حسين خوتنا، الاولى في الري الله يبارك، زوج 150. زوج ب 150، 75 الواحد. هيا ال solde هذا تاع الحد خوتنا، غدوه رانا خدامين خوتنا، غدوه رانا خدامين. هذا ال solde خوتنا، الاولى الله يبارك ما شاء الله مع رشا، زوج ب 150. زوج ب 150. زوج ب 150 الف، زوج ب 150 الف، زوج ب 150، زوج ب 150، ايه. عندك رويش الالوان. Les couleurs كاين، les couleurs كاين خوتنا، blanc cassé، ال beige، ال rose، كفاية منايا. Les motifs كاين، كاين خير كبير تاع les motifs تما، بارك الله فيكم. رانا ايه، قصير في الكوزينه. ايه، 50. قصير في الكوزينة خوتنا راهو ب 50، ها. قصير في الكوزينة راهو ب 50. مرحبا بكم خوتنا. بريدة ايه في الطروامات حسين، الوريده في الطروامات خوتنا تاع 150 الف ودخل. صحيت صحيت. شو الله يبارك، سلعه ما شاء الله فيه طروامة عرض، قاضي ماضي ب 150 خوتنا، قاضي ماضي ب 150 الف. صحيت. Noir et blanc. صحيت. ايه وال clair كاع pour le moment هذا واش كاين. صحيتو بارك الله فيكم. درنا live عند مول الحجابات، مول الحجابات او جايب بجديد، او جايب بجديد مول الحجابات. تحيتنا كبيرة لخونا المحفوظ، تحية كبيرة خونا المحفوظ، او جايب بجديد ما شاء الله. حسين عبد النور خليت له الباش، عبد النور تاع هنايا قال لي خلي لي زوج باش. عمي عبد النور ايه، هيا مريقله مريقله عباك هو شبح marché نور، عمي عبد النور هو ما هو شبح marché نور، الله يبارك ما شاء الله ربي يخليه. عمي عبد النور شبح marché نور. والله يبارك الله يبارك، تحية كبيرة اخونا عبد النور، ربي يحفظك، نحبكم في الله خوتنا 58 ولاية، والسلام عليكم ورحمة الله. ما نسوش خوتنا صحة فطوركم، صحة من بعد الفطور، ربي يحفظكم والسلام عليكم ورحمة الله. درنا live عنده ايه باذن الله اليوم في الليل نحط ندير لكم live عنده باذن الله. مرحبا بكم خوتنا والسلام عليكم ورحمة الله.